Plaque 50. حاولوا نطلعوا النسق ونخزروا بعيد le maximum. امشي. صحيح. شو يخرج هذا؟ نسألك سؤال سيدي، احنا نقويو السرعة باش نبدلو ولا نبدلو باش نقويو السرعة؟ نقويو السرعة باش نبدلو. صحيح، والعكس؟ نقصوا باش نطيحوا ولا نطيحوا باش نقصوا؟ نقصوا باش نطيحوا. نقصوا باش نطيحوا. باهي، باش ندوروا على اليمين بعد ال plaque هذيك. L'astuce كما فسرت لك، ال frein اول pédale نمسو، نخزر البلاصة باش تكون فيها en deuxième، نطيح vitesse. صحيت، اخر pédale نسيبو ال frein باش تبقى متحكم. باش ندوروا على اليمين. اذا كان ما تطبقش الطريقة هذه الكرهبة تهرب بيك. على اليمين دوره هذه، نعاودو نطبقو. حاولوا وصلنا المرة دي بال quatrième. ترى يلا طلع النسق كيما فهمنا. نقويو باش نبدلو، مش نبدلو باش نقويو. هاي زيد قوي قوي quatrième. صحيح. هاي نغزرو. طب باش ندورو على اليمين، نغزرو البلاصة باش ندورو فيها كيما وصيتك. ال frein ما تزيدش فيها dosage، يخلطني غادي بسرعة يكون مثلا 20 كيلومتر في الساعة. Troisième ويصير لازم ال frein moteur، نسيبو l'embrayage بشوية بشوية ونرجع deuxième. صحيح، على اليمين. يعطيك الصحة.